اختبري إبداعك مع جبنة كريم بوك. جربيها مع نكهات جريئة من المكونات الطرية والقوية والمقرمشة والشهية، أو تلذذي بطعمها الغني بدون أي إضافات. جبنة كريم بوك الطبيعية، طعم غني عن الوصف.